ورجعت جيت يا شيطان؟ بدك تحط لي توقيعك هون. قلت لك ولا ممكن، هيدا شي شيطاني وانا ما بمشي فيه. ولو ما بتخاف اعمل لك شي. شو بدك تعمل لي؟ ايماني بالله كبير، وشيطان مثلك ما بيخوفني. بأذيك. روح بلط البحر اذا فيك. طيب ليه؟ بتدخل مع اصحاب الشياطين بوصلك لمركز اعلى من الوزير. عن يدك ما بدي اوصل لمطرح. بوصلك لمركز عالمي ومرموق، بس حط توقيعك هون. فشرت ما بمضي. لعمى بقلبك كيفك فرد شقفة. انقبر عمرك ما تمضي. بفرجيك. تفضل. شو وقع مضي؟ كع الشيطان ومنشرة، فقام بعتله مرة.